السلام عليكم. اليوم غادي نديرو واحد الحصة على العقيق ملي كيبان بهذا الشكل كتعرف بان ما كاين حتى شي ديفو، واخا تبان لك ملي تحيد الطروات تبان لك شي خياطة لتحت، عرف بلي ما كاين حتى ديفو. غنشرح لكم علاش. غادي نحيدو الطروات وغادي نشوفو. دابا ما كتبان ليا حتى شي ضربة. كنهضر على هاد الضربات هادو اللي غادي نشرح لكم دابا. عندك هادي وعندك هادي، هادو كيتسماو خياطة، هنا فين كتضرب البرة. ولكن الا شدينا البوان ديبار وحطيناه على البوان فينال كيبانو لينا بان ولاو واحد الضربات تحت من العقيق. هادوك الضربات مكيسببو حتى شي مشكل، هادوك غير الماكينة كتمشي خياطة وكترجع بالعقيق، يعني كدير واحد الطريق ديالها كتم غادر واحد البلاصة كتمشي لها بخياطة وكتم جاية راجعة بالعقيق. الا بان لكم البروغرام فحال ما هاد الشكل. وممكن تتحكم في الاعدادات ديال ديك الخياطة اللي كاينة تحت من العقيق، تكبرها او تصغرها، غنشرحوها في فيديوهات قبل. نحيدو هاد الشي سيبريميو، وغادي نديرو دابا واحد السبولة. نديرو واحد السبولة بالعقيق، غادي نخدمها مانييل، وغادي تاخدو واحد الفكرة على العقيق كيفاش كيتخدم. اول حاجة غادي ندير الطريق اللي غادي تمشي اللي غادي ترجع عليها العقيقة. دابا حطيت الخياطة ديال العقيق، غادي نسيليكسيونيها وغادي نكونفيرتيها سكوينز ران، ماشي سكوينز ران. كيف ما شفتوا ديك البوان اللي كانت هنا ديال البداية وديال المثالية تحيدو بجوج. علاش؟ لانها مشات بخياطة ورجعات بعقيق. دابا كنبغي نحرك هنا ما كيتحركش هذاك الخط. انا نشرح لكم علاش ما كيتحركش، يعني كتحرك غير البوان ديبار. الا وقع لكم هذا المشكل غادي نجيو هنا، هادي غادي نكليكيو على هذا الكارو وغادي يعطيكم البلوك باش تحكموا في هذيك الخياطة، تحركوا هذا عقلوا عليه. وديك البوان الخضراء والحمراء هادوك ديال الزائد والناقص، حتى هما كيكاشيو كيبينوا الا بغيتي تحيد ولا ترجع. دابا غندير لا ديبليكي، غادي نحركها، غندير لا ترانسميسيون ترانسفورمي، ندير لا ترانسفورمي باش تقلب عكس. دابا حولت ليها البوان ديبار والبوان فينال باش مني نلاقي مباشرة يعطيوني الشكل في. هذا عرفت به السونتر، هذاك الخط اللي كندير كنسونطري به الزواقة، عقلوا ليه. بوان ديبار هي الفوقانية، وغتجي الماكينة غتخدم العقيق وغتسالي لتحت في الفي. ضرورية هاد العملية اللي غندير دابا. نكليك على هاد سميتها باش نشوف العقيقة واش متوشية ولا لا. ملي غتكون متوشية هي العقيقة مع العقيقة راه غيكون عاطيني هاد المشكل ديال العقيقة، غيخرج منها
هاد الكروات الصغار، يعني العقيقة متوشية. ولا راه كاينة العقدة الشا ممتوشياش حيت بعتها وبقى نفس المشكل، اذا كاينة العقدة. انا غنوريكم منين تحيدو العقدة مباشرة. بعد ما تحيد العقدة غادي تحيد هاد المشكل ديال. هو دائما ملي كتكون شي حاجة متوشية ديما غيعطيك هاد الشكل، ديما غيوريك غيشرح لك غيقول لك ديرها متوشية لك العقيقة. وكيدير حتى في السكوينز، حتى في الموزونة كيوقع هاد المشكل. ملي كتراكب الخياطة ولا شي حاجة كيقول لك رد بالك راه شا هاي درت او اف غنمشي دابا. هنايا البدية والمثالية بجوجهم حيدت منهم العقدة. عقلو البدية والمثالية باش الماكينة تبقى غادا خدامة مفصولة، ما دير لا عقدة لا حتى شي حاجة. العقدة بمعنى هي واحد 3 ديال الضربات كيكونوا في نفس البلاصة، هادوك 3 ضربات في نفس البلاصة. دابا باش غنكمل السبولة خديت وحدة وحولتها على حساب واحد الكمية عطاتني هاد الشكل. هنا هادشي التحتاني نحيدو كامل باش نجربوها، باش نشوفوها في خياطة كيفاش غادا تعطينا. سيليكسيوني، ندير سيبريمي، نجرب دابا كيفاش غتخدم. كيف ما شفتو نسيت الزوم. شو هاي كيف ما مشات خياطة وكترجع بعقيقة.